دراري دريات، سمعوا معايا الاراء ديال المغاربة على دوك الافارقة اللي جاو استعمرونا في بلادنا. صراحة ولاو كيتعداو على المواطنين المغاربة بواحد الطريقة خايبة بزاف وهمجيه. انا مع الترحيل. بزاف ديال المواطنين ولاو خايفين منهم. يعني الصراحة خاص السلطات يتدخلوا في هذا الشيء هذا باش ما نبقاوش نشوفوا بحال هاد الحوايج كيتعاودوا. وراه بان ليا واحد شوية غادي يستعمرونا في بلادنا. شي مغاربة صحابهم. يخرجونا من ديورنا. هادشي اللي بان ليا انا، خصوصا الا كثروا هنا بزاف. المهم الدراري دريات، اللي شاف هاد الفيديو هذا يصيفطو لصاحبو باش يحاول هاد الفيديو هذا يتنشر. الى اخره. حنا مع الترحيل. ونديرو شي حد لهاد الشيء هذا، حيت طغاو علينا بزاف، ولاو بزاف ديال الناس كيخافوا يخرجوا بوحدهم يتسخروا. الشخصي ما عجبنيش. كيبقاو يعطيو المخدرات. هادشي اللي كاين الدراري، تحية الرجوله. يستغلوهم تما في الروضه. ودبار. كاين دابا الدريات باقيين صغار حاملين من.